السلام عليكم المشاهدين. غنحضر لكم اللوبيا على حسب الذوق ديالي، تشوفوها كيفاش تجي زوينة. تديروا جوج ديال مطيشه محكوك، جوج مطيشات محكوكين، وهاد جوج فصوص ديال الثومه محكوكه، وجوج ديال البصلات صغارين محكوكين حتى هما. دابا غنضيفو التوابل، عندك الفلفل الاحمر، الخرقوم، البزار، الملح، السكينجبير. غنضيفوها اللوبيا ديالنا هكا، الزيت، وغنضيفو لها الماء ان شاء الله ردوها طيب. هانتوما المشاهدين بعد ما طابت اللوبيا كيفاش جات، قدمناها مع شوية الحوت مقلي، السردين ومزيودات. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جاي، وما تنساونيش من abonner و like. شكرا.